باكر عرس عراقي، صدق عرس عراقي. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ الجولة مالتي بعد لها 3 ايام. اللي يريد يحضر الجولة ويكون سند إلنا ويكون موجود، يضغط على هاي الفعالية الموجودة ويدوس تسجيل. اي واحد ما يحضر ما راح نعذره، ماكو اي عذر. الما يحضر بالجولة ما معذور. احضر، لا تدعم. تقول انا ما قدرت ادعم، لا تدعم، بس المهم تحضر. شكو عراقي لازم يكون بهاي الجوله، وعربي وكلهم، شكو واحد يعرفني يكون بهاي الجوله. بس اللي اريد اوصله لكم، لا تنسون هو ابن الوطن، لازم كنا نوقف وياه، لا حد يقصر. انت مشغول ما معذور، شغله واحدة تقدر تسويها، افتح البث واشمر موبايلك لحد ما ينتهي البث. ما يطول له نص ساعة البث، فلا حد يقصر. اللي يقدر يدعم خلي يدعمه، واللي ما يقدر يدعمه بالتكبيس، واللي ما يقدر على ذن اثنينهن خلي.